العروة الوثقى. قال الله تعالى: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. علم النجوم ينقسم إلى قسمين: أولا علم التأثير، ثانيا علم التيسير. علم التأثير ينقسم إلى 3 أقسام: أولا أن يعتقد أن هذه النجوم مؤثرة فاعلة، بمعنى أنها هي التي تخلق الحوادث والشرور، فهذا شرك أكبر. ثانيا أن يجعلها سببا يدعي به الغيب، فيستدل بحركاتها وتنقلاتها وتغيراتها على أنه سيكون كذا وكذا، مثل أن يقول: هذا الإنسان ستكون حياته شقاء لأنه ولد في النجم الفلاني، فهذا اتخذ تعلم النجوم وسيلة لادعاء الغيب، ودعوى الغيب كفر مخرج عن الملة. ثالثا أن يعتقدها سببا لحدوث الخير والشر، أي أنه إذا وقع شيء نسبه إلى النجوم، ولا ينسب إلى النجوم شيئا إلا بعد وقوعه، فهذا شرك أصغر.